السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله نحاول ننزل أحدث نسخة من بريمافيرا بروجكت مانجمنت بروفيشنال اللي هو بي 6. الفيرجن هيبقى 18.8، ده يعتبر أحدث نسخة حتى الآن. هنستخدم داتابيس سيكوال سيرفر اكسبريس 2014، وهنستخدم ويندوز 7 64 سيرفيس باك 1. اكسبريس 2014 هو اخر نسخة بتدعم ويندوز 7. لازم ويندوز 7 يكون 64 بت، ولازم يبقى على الاقل سيرفيس باك 1 عشان نقدر ننزل عليه سيكوال سيرفر 2014. هنبتدي الخطوة اول حاجة ان احنا ننزل سيكوال سيرفر. طبعا ده بننزله من موقع مايكروسوفت، هو فور فري طالما ان هو اكسبريس. في منه بيبقى نسختين، نسخة بالمانجمنت ستوديو ونسخة تانية بدون المانجمنت ستوديو، فاحنا بننزل النسخة اللي بالمانجمنت ستوديو. اول حاجة بنعمل فك للضغط في فولدر في نفس المكان، والانستليشن بيبتدي بعدها بشكل مبسط، هو عبارة عن نيكست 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 نيكست. تمام. هنعمل دبل كليك على الفايل، هيظهر عندنا اختيارين، هنختار اول واحد فيهم اللي هو نيو سيكوال سيرفر ستاند الون انستليشن. نيو سيكوال سيرفر ستاند الون انستليشن اما نختاره هيدخلنا على طول على الشاشة اللي بعدها. نعمل accept و next. هنا بيبتدي ان هو يعمل تشيك على الجهاز، هل في اي مشاكل تمنع ان احنا ننزل السيكوال سيرفر، زي مثلا ان ويندوز 7 32 مش 64 فهو unsupported بالنسبة له. لو ما طلعليش مشاكل هيدخلنا في الشاشة اللي بعدها اللي هي feature selection. في الشاشة دي اللي يهمنا ان احنا تبقى الداتابيز engine services بالاضافة للمانجمنت تولز محطوط عليهم علامة صح. اي حاجة تانية مش هتفرق، فاحنا هنسيب الايه السلكشن زي ما هو باي ديفولت، بالاضافة للاختيارات اللي من تحت دي اللي بيبقى فيها الفولدرز اللي بيبقى نازل عليها الانستليشن. ففي حالة ان حد عنده مثلا السي درايف مليان يقدر ان هو يغير المكان لاي بارتيشن تاني. الصفحة اللي بعدها الانستنس كونفيجريشن، غالبا مش هنحتاج ان احنا نغير فيها حاجة فهنسيبها زي ما هي. لو حد حب ان هو يغير مثلا البريمافيرا او اي شيء اسم معين يعني هو بيحبه، ولكن يبقى عارف هو اختار اسم ايه في النيمد انستنس، لانه احيانا بيحتاج ان هو يدخله في الداتابيس كونفيجريشن فيما بعد. بالنسبة للسيرفر كونفيجريشن ده بيحط فيه السيرفيسز اللي هيستخدمها سيكول سيرفر على الجهاز، ودي مش هنحتاج نغير فيها حاجة بإذن الله. بعد كده هنبتدي ان احنا نخش على الاوثنتيكيشن مود. بعض الناس بتحب ان هي تستخدم الويندوز اوثنتيكيشن مود، اللي هو عبارة عن ان انت بتستخدم الويندوز اكونت كادمنستريتور اكونت على الداتابيز. انا عن نفسي بحب استخدم الميكسد مود، اللي هو بالاضافة للويندوز اكونت استخدم الديفولت اكونت اللي هو الاس اي على الداتابيز اللي هو السيستم ادمنستريتور. لو في حالة ان انا عايز استخدم الاس اي لازم ادخل باسورد جديدة. الباسورد دي لازم تبقى مكونة من حروف وارقام وعلامات خاصة، حاجة تبقى قوية يعني. انا جربت دلوقتي ان انا ادخل ادمن ما قبلهاش، فهجرب ان انا ادخل ادمن @db، فان شاء الله هيقبلها يعني. وادوس نيكست. الخطوة اللي بعد كده هيبتدي الانستولر يعمل كوبي للفايلز للبارتيشن اللي احنا اخترناه ان احنا ننزل عليه نسخة السيكول سيرفر 2014 اكسبريس. ان شاء الله في الفيديو ده هحاول قدر الامكان ان ما يبقاش فيه اديتنج كتير. الفيديو الهدف منه ان بنزل على نسخة ويندوز جديدة السوفت وير كلها من اول مرة. لو حصلت اي نوع من انواع المشاكل مش هشيلها، بحيث الناس تعرف المشكلة فين بالظبط، وان انا اقدر اتعامل معاها. طبعا انا عارف ان في الحياة الواقعية بتطلع مشاكل تانية، واحيانا الاجهزة طبعا معظمها بتبقى نزل عليها سوفت وير تاني قبل كده. فبحاول قدر الامكان ان احنا الفيديو نفسه يبقى مفيد لاي واحد بينزل بريمافيرا وسيكول سيرفر اول مرة. ان شاء الله المفروض ان الكلام ده كله يبقى متشابه لو اتعمل مع اي فيرجن تاني سواء لبريمافيرا او ويندوز او داتابيز، فباذن الله يفيد الناس يعني.
دلوقتي بعد ما اخلص الانستليشن، فهيقول لي انه مطلوب عشان يعمل تكمله للانستليشن ان هو يعمل ريستارت. هقول له اوكي. تمام. succeed. دلوقتي المفروض ان احنا عملنا ريستارت للجهاز عشان نكمل عملية الانستليشن بتاع سيكول سيرفر. ان شاء الله المفروض بعد ما الجهاز ان هو يبتدي يشتغل هنبتدي ان احنا نلاقي سيكول سيرفر 2014 انستول. تمام. نضغط على سيكول سيرفر ستوديو. يفتح طبعا اللي هو السيكول مانجمنت ستوديو اول مره. الطبيعي بعد ما بنخلص الانستليشن بتاع السيكول سيرفر وننزل الداتابيس بتاع بريمافيرا، ما بنحتاجش كتير ان احنا نخش على المانجمنت ستوديو بتاع سيكول سيرفر. عشان كده انا بحب دايما ان الناس لما تيجي تخش اول مره تستخدم اليوزر نيم اللي هو الاس اي والباسورد اللي هي حطيتها اثناء عمليه الانستليشن قبل كده، وتضغط على ريمبر باسورد. لان لو حصل بعد كده اي مشكله في الويندوز لاي سبب من الاسباب، تقدر ان انت تظبط الداتابيز من اول وجديد من خلال انت تخش على المانجمنت ستوديو. لو ظهر لك الشاشه دي احنا مش عايزين نعمل بارتيسيبيشن يعني. هنفتح هنا هنلاقي الداتابيزز فاضيه طبعا لان السيرفر لسه جديد يعني. تمام. فاحنا كده يعتبر ان احنا شغالين تمام. هنبتدي الخطوه اللي بعدها ان احنا ننزل بريمافيرا. هنخش، لا ده اللي هو الكلاينت. هنخش في الفايل التاني اللي هو الداتابيز. هنعمل دبل كليك على الفايل اللي اسمه دي بي سيت اب او ران. هيظهر لي رسالة الايرور اللي هي جافا هوم از نوت سيت. معنى كده ان هو مش حاسس ان احنا منزلين جافا على الجهاز. فهنخش على موقع جافا وننزل الفولدر بتاع الجافا، نحطه على السي بارتيشن، وهنعمل environment variable اسمه جافا اندرسكور هوم، والقيمة بتاعته هتبقى عبارة عن الفولدر باس اللي احنا هنبقى منزلين فيه الجافا في البارتيشن بتاع السي او الويندوز. نفتح دلوقتي كروم براوزر، نخش على موقع جافا وننزل منه احدث نسخة من الجافا بإذن الله. الموضوع يعني بسيط. تعمل accept، تشوف الانستليشن لويندوز 64. طبعا هيعمل داونلود، هياخد شوية وقت. بعد ما خلصنا داونلود نروح للفايل اللي عملناه داونلود اللي هو ده. كل اللي احنا هنعمله هنقول له مثلا نشوف الفولدر الاول، نقول له extract here مثلا. وناخد الفولدر ده كوبي وبيست او كات في السي على سبيل المثال. نعمل كوبي لللوكيشن بتاعه اللي هو الجي دي كي او الجي ار اي وات ايفر. بنخش على الماي كمبيوتر، رايت كليك، properties، نخش على advanced environment variables، نخش على ال new، نضغط new، نقول له جافا هوم، ونحط فيه اللوكيشن بتاع الفولدر اللي احنا نزلنا فيه الجي دي كي. فطبعا نجرب بعد كده. هنجرب بعد كده ان احنا نحاول ننزل الداتابيس تاني. خش على ده، قول له
دي بي سيت اب. فهل هيطلع لنا الرسالة؟ لا، ما ظهرتش الرسالة، يبقى معنى كأن احنا عملنا الحاجة مظبوط. هنا هنقول له install new database. هل احنا محتاجين اوراكل ولا سيكول سيرفر؟ لا، نستخدم سيكول سيرفر. طبعا احنا لو معانا داتابيز قديمة من نسخة تانية من بريمافيرا، نقدر ان احنا نستخدم اللي هو الاوبشن بتاع الابجريد، ولكن احنا هننزل داتابيز جديدة. هنا هيقول لي انت داتابيز ادمنستريتور ايه، فهنحط الباسورد اللي احنا مختارينها. الداتابيز هوست نيم المفروض بياخد اسم الجهاز اوتوماتيك، فانت مش محتاج تعمل حاجه. لو انت كنت منزل داتابيز على جهاز تاني، هتحتاج ان انت تحط الاي بي او الاسم بتاع الجهاز التاني. دلوقتي في الوقت ده هو بيحاول ان هو يدخل على الداتابيز عشان يبتدي ان هو يحط عليها السامبل، او يعمل الداتابيز بتاعت بريمافيرا ويحط عليها السامبل داتا ويكريت الايه اليوزرز. هل هو هيواجه مشاكل ولا لا؟ الله اعلم، احنا هنشوف. اللي انا متوقعه ان دي احد المشاكل بتاعت سيكول سيرفر مثلا ما تيجي تنزلها، ان هو باي ديفولت بيعمل نوع من انواع البلوكينج للداتابيز، ان انت ما حدش يقدر يعمل كونكت عليها الا لو انت سمحت بالاوبشن ده. ليه ما حدش يسأل؟ ما اعرفش. هي دي المشكله اللي احنا كنا متوقعينها، ان السيكول سيرفر اكسبشن ان ما فيش طول الهوست. تمام. اللي حصل دلوقتي كالتالي، ان الابلكيشن بتاع البريمافيرا داتابيز سيت اب ويزرد حاول ان هو يعمل كونكت على الجهاز بتاعنا بورت 1433، ولقى ان الكونكشن ريفيوزد. تمام. فبيقول اتاكد ان الداتابيز انت عامل لها كونفيجريشن هي تسمح ان انت تقدر تكونكت عليها. فاحنا بنقوم عاملين ايه زي ما هو قال، نعمل الداتابيز كونفيجريشن، نخش نتاكد ان هو بيعمل اكسبت للكونكشنز. تمام. والكلاينت بروتوكولز كله enabled disabled، لا هنعمله enabled. ونتاكد ان احنا ندخل على كل الاي بيز. طبعا انت ممكن يكون هي المشكله في اي بي واحد، ولكن انت عشان تريح دماغك بتقوم داخل على كل الاي بيز عاملهم يس. والتي سي بي بورت هو الديفولت ان هو بياخد الارين، ولكن انت عشان تريح دماغك برضو بتدخل 1433 في كل التي سي بي بورتس، تتاكد ان هو كله يس، كله 1433. دوس اوكي. تمام. فنتاكد ان كله enabled، كله enabled. غيرنا نرجع تاني نعمل ريستارت للسيرفيس عشان هي تشتغل، يعني نعمل ابلاي للسيتنجز اللي احنا غيرناها. تمام. نجرب نعمل نيكست. الدنيا اشتغلت الحمد لله. تختار اسم الداتابيز، نعمل بي ام دي بي. لو انت عايز تغير مكان الداتابيز باي ديفولت، لو انت عايز تحط اي، ولكن عادي ممكن تسيبها، ممكن تسمي اي اسم، المهم ان انت تعرفه. يعني ممكن اسمي بي ام دي بي اندرسكور مثلا 18. ما بحبش يبقى فيه اسم يعني دوت وكلام زي كده، ممكن يعمل مشاكل في الفايل نيم، ولكن 18/8 عشان مثلا لو حبيت ان احط اكتر من داتابيز لاكتر من نسخه بريمافيرا عن نفس الداتابيز، ابقى عارف انهي واحده فيهم، ما اسميش كلهم بي ام دي بي. طبعا ده منه اول مره نعمل فيها الداتابيز على السيرفر ده، فمش هيبقى في حاجه اسمها بريف يوزر وواب يوزر موجودين بالفعل على الداتابيز، فعشان كده مفيش existing privilege user، مش هعمل كليك على الاختيارين دول. و باي ديفولت بخليه بريف يوزر و باب يوزر. خل الباسورد ادمن باي ديفولت. طبعا الناس ممكن تحتاج ان هي تعمل سامبل للداتا، تلود سامبل داتا، تحط سامبل داتا في الداتابيز. وفي ناس ممكن بتحب ان هي تبقى فاضيه او بتسيبها دولار زي ما هي موجوده. طبعا احنا لو فتحنا واحنا بنعمل انستليشن، هنلاحظ ان هنا الداتابيز ممكن هتبتدي ان هي ايه
تظهر اللي احنا بنعملها. في الوقت ده هو بيعمل لود للسامبل داتا، بيحطها في الداتابيز، وهياخد وقته ان هو يحط السامبل داتابيز ويحط بقيه الاوبجكتس ويعمل اليوزرز وكل حاجه. كده احنا خلصنا عمليه الداتابيز سيت اب لبريمافيرا. هيقول هل انت عايز ان انت تعمل داتابيز تانية ولا كده خلاص. هندوس له فينيش. بعد كده هنخش في الخطوه الاخيره اللي هي السيت اب بتاع بريمافيرا. بسيط جدا، ستريت فورورد، نيكست نيكست نيكست. فهل هو تيبيكال؟ هندوس له اوكي. هيبتدي طبعا هو يعمل الانستليشن بروسيس وياخد وقته. دلوقتي بعد ما خلص عملية التسطيب وصلنا لآخر خطوة. هو بيقول the operation you requested has been completed successfully. You must restart your system to complete installation. موضوع must restart ده انا ما احبوش، لان ما اظنش ان في سوفت وير كتير بتحتاج ريستارت زي ما هم بيكتبوا فعلا. فانا هشيل علامة الصح من على restart now، وهنحاول ان احنا نشغله ونشوف الدنيا اشتغلت. كان بها ما اشتغلتش هنعمل ريستارت. هنلاحظ عندنا ان اول 3 اختيارات ما نقدرش نختارها. اول واحد الابجريد تول، لو احنا عندنا داتابيز من اصدار قديم لبريمافيرا نقدر نعمله ابجريد للاصدار الحالي. الاختيار التاني ده الهدف ان احنا نقدر نحول من نسخ قديمه كداتابيز، سواء اوراكل اكسي او العادي او سيكوال سيرفر الاكسبريس او العادي، نستخدمها مع الفيرجن الحالي كستاند الون. فاحنا يعتبر دلوقتي جاهزين ان ايه، ان احنا نجرب ان احنا نشغل بريمافيرا لاول مره، وان شاء الله تشتغل يعني بدون مشاكل وما نحتاجش ان احنا نعمل ريستارت. اما هنخش على بريمافيرا لاول مره هنلاحظ ان الداتابيس كونكشن باي ديفولت اسمها بي ام دي بي، دي اللي بتنزل باي ديفولت مع نسخه البريمافيرا. فعشان تشتغل على الداتابيز اللي احنا ظبطناها بالفعل هنخش ونعمل كونفيجر للداتابيس كونكشن. طبعا منها ديفولت لازم نعمل لها كونفيجريشن، يفضل يعني نختار سيكول سيرفر. الهوست نيم الهوست نيم المفروض ان انا كنت اعمل له كوبي، فطبعا ما عملتش. فهنروح هنا على الكمبيوتر نيم، المفروض هو ده الكمبيوتر نيم، المفروض هو ده. الداتابيز احنا اخترنا بي ام دي بي. طبعا انا بفضل دايما ان الواحد يعمل كوبي وبيست، ما يكتبش حاجه بايده، عشان نتاكد ان ما حصلش اي ميس سبيلنج ولا حاجه. هنحط هنا باب يوزر في اليوزر نيم والباسورد. طبعا لو استخدمنا بريف يوزر هيقبله، ولو استخدمنا اس ايه هيقبله. نعمل نيكست كونكشن سكسسفول. فكده المفروض ان احنا دخلنا على لوجن وعملنا ادمن كيوزر نيم وباسورد زي ما اخترنا. ان شاء الله المفروض ان هو يشتغل بدون مشاكل. بسم الله. تمام. the appropriate industry for your organization has not been selected. ده طبيعي لان اول مره بنفتحه. الرساله دي لو انت هي ما فيش فيها اي مشاكل. لو انت عايز ان انت تشيلها تماما بتختار اللي هو الادمن بريفرنسز، تخش على الاندستري، تختار اي حاجه من دول وتدوس كلوز. تمام. تقدر تغيرها في اي وقت. هنلاحظ ان بريمافيرا اشتغلت عادي جدا. 18.8. نجرب ان احنا نقفل ونفتح بريمافيرا مرة تانية عشان نتأكد ان الرسالة مش هتظهر لي تاني. بسم الله. ادمن هنلاقي ان هو بيعمل كونكت عادي جدا. ففعلا الحمد لله ما كناش محتاجين ان احنا نعمل ستارت. من الحاجات الجديدة في 18.8 ان هنلاقيه شال الكليم ديجر وحط ما بينه مكانه حاجة اسمها سكادوال كومباريزون.
السكادول كومباريسون هو تقريبا نفس الشيء. وبكده الحمد لله قدرنا ننزل نسخة برامافيرا 18.8 مع داتابيس سيكوال سيرفر 2014 اكسبريس. نفس الخطوات تقدروا تستخدموها مع اي اصدار اخر سواء لبرامافيرا او سيكوال سيرفر او ويندوز، لان الطبيعي ان مفيش اختلافات كتير. اي استفسارات او اسئلة تقدروا تكتبوها في التعليقات بالاسفل. اسف على اي تقصير ظهر في الفيديو. ما تنسوش الاعجاب والاشتراك في القناة. شكرا.